أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض جزاكم الله خيرا. فبأي خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق
أحسنت يا شيخ. الله جميل. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا الله فبأي ما شاء الله. اللهم زد فزد. رب المشرقين ورب المغربين
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا اللهم زد فزد والأرض وما طحاها ونفس وما سواها ما شاء الله. فألهمها